باغي تولي طبيب؟ دفع دابا المدرسة الملكية لمصلحة الصحة العسكرية اللي بادي فيها التسجيل دابا. مده الدراسة هي 6 سنوات وفيها التخصصات بثلاثه، عندنا الطب العام وطب الاسنان والصيدله. وانت كتقرا كتستافد من بزاف ديال الامتيازات. اولا عندك المنحة اللي فيها اكثر من 4000 درهم، وعندك المأكل والمشرب بالمجان، بالاضافة للتغطيه الصحية مجانية طيلة فترة التكوين. هاد المدرسة كاينه غير وحده في المغرب في الرباط. ملي كتخرج كتخدم مباشرة برتبة ملازم اول، وكيبدا ال salaire ديالك من 12000 درهم شهريا. اما بالنسبة للشروط، تكون ضروري كتقرا هاد العام في الباك، يكون عندك باك 2026، وتكون كتقرا في شعبه علوم فيزيائية ولا علوم الرياضية ولا علوم الحياة والارض. والشرط ديال الطول على الاقل متر و65 للذكور ومتر و60 للاناث. والشرط ديال السن يكون العمر ديالك ما بين 18 و 22 سنه. اما الا عندك 17 عام، الا كنتي غتساليها نهار 31 دجنبر 2026 راك مقبول، وما يكونوش عندك سوابق وتكون مغربي الجنسيه. هذا هو رابط التسجيل، دخلوا تسجلوا، راه اخر اجل هو 29 ماي 2026. وما تنساش دير follow وصيفط هذا ال reel لصاحبك اللي بغيتي ليه الخير. الا بغيتي الله يعاونك عاون انت الناس. كاين اللي ما فخباروش هذه المدرسه، صيفط لي هذا ال reel باش يولي يعرفها. الا كان الحلم ديالو يولي طبيب عسكري. اما الا كان الحلم ديالك تولي استاذ ولا استاذه، خليكم متبعيني، راه مازال ن partager معكم بزاف ديال المعلومات، بزاف ديال الجديد، بزاف ديال المدارس والمعاهد والكليات. الله يسر لكم جميعا.